تعالوا نسوي أطيب فطور صحي. حضرت 4 بيضات، قطعت بصل وفلفل ناعم، والطماطة سويتها دوائر، وأيضا حضرت جرجير وجبن موزاريلا وجبن مربعات. جبت كل كاسة حطيت بيها بيضتين. نبدي بعدين نخلي البصل الأخضر والفلفل الأخضر، ننتظر الزبدة إلى أن تموع. خليت البيض اللي خلطته وفوقها خبز التورتية، بعدين انتظره شوي يتحمص، اقلب، اخلي الجبن الموزاريلا وفوقاها الجرجير، بعدين الطماطة والجبن المربعات، اسدها واعوفها على نار هادية كلش. اكتبوا لنا بالتعليقات شنو تحبون من الفطور اكثر، الشاي لو العصير؟ احنا نحب الشاي ويا الفطور. وألف عافية.